وبيخلص على جميع الحراس في ثواني دون ترك أي أثر لهم. وتم تصفية الطابق 99، وبيرتفع مستوى التنين للمستوى 15، وبيكسب مهارة جديدة وهي الكارثة، وبيرتقي لوفان للمستوى 20، وبيكون لوفان سعيد للحصول على مهارة جديدة. وقتها بيقول لوفان إن لسه مستوى واحد فقط على تصفية المكان. وقتها بيتفاجئ المدير الأول وبيقول بكل صدمة تم فتح البوابة الأخيرة لاختبار الكابوس. وبيقول له هتشين يبدو إننا هنشاهد كتابة تاريخ جديد اليوم. وقتها بيتفاجئ السيد باي وبيقول بكل صدمة هل يعقل أن يكون المستوى 100 من الاختبار هذا؟ وده معناه إن هما مش عايزين من المرشحين أن يفوزوا من الأساس. وقتها بيخرج لوفان سيف من صخرة عملاقة، وبعدها بيحصل هزة في المكان. وبنعرف إن الاختبار الأخير هو العالم السري الكامل لمملكة الدمار، واللي بيكون بداخله أكتر من 500 جندي عظمي، بالإضافة للفرسان بدون رؤوس. وأخيرا الزعيم وهو الإمبراطور مدمر العوالم بالمستوى 60. وقتها بيشاهد لوفان تفاصيل المهارة الجديدة، وبيقول إن لسه الإمبراطور محافظ على هيئة مدمر العوالم، وبيكرر تجربة المهارة الجديدة، وبيقول بكل حماس هيا بنا، لقد وصلنا أخيرا للمستوى الأخير، حان الوقت للحصول على مكافآت الاختبار أخيرا. التنين الأسود تفعيل الوضع المدمر، وهنا بيتحول التنين لوضع التدمير، وبيكسب مهارة جديدة وهي مهارة انفجار الحمم. وقتها بيكون المدير باي والسيد تشين مصدومين ان لسه في هيئة تالتة للتنين الأسود. وهنا الحارس بيأمر جيش الموتى بالهجوم، وفي نفس الوقت بيهجم لوفان وبيقول بكل حماس أيها التنين فلتستعد للحرب. وبيهجم لوفان عليهم، وبعدها بيقول للتنين أيها التنين الآن دعنا ننتهي من هذا القتال بسرعة. وهنا بيهجم التنين بانفجار الحمم، وبيفضل يقتل في الهياكل بمهارة الكارثة. وقتها بيترعب المدراء من هذه المهارات المرعبة. وقتها لما يتبقى منهم إلا 98 منافس، وبيتناقص عددهم باستمرار، وبيهجم لوفان على مكان الإمبراطور، ولكن بيعترضوه الحراس وبيهجموا عليه، ولكن بيتفاداها لوفان. وبعدها بيقول للتنين أيها التنين تعال لهنا، وبيهجم التنين بكل شراسة وبيدمر المنطقة. وقتها بيقول السيد باي بكل صدمة ما الذي يحاول فعله؟ وأصعب مستوى في الاختبار لا يعد شيئا في مواجهة قوة لوفان. وبعدها بينزلوا على قائمة الترتيب، وبنلاقي إن لوفان لسه في المركز الأول مع 980 ألف نقطة. وبيقول المدير الأول إن لوفان يقترب من الوصول للمليون، والتي لم يصل إليها أي شخص من 30 سنة، وأكيد لوفان هيصل المستوى الأخير. وبيقول المدير باي إن الاختبار هذا العام هو الأصعب، وأكيد المكافآت ستكون شيئا كبيرا، على الأقل 3 أدوات نادرة. وقتها بيكون لوفان خلص على جيش الموتى والحراس أيضا، ولم يتبقى إلا الزعيم الأخير إمبراطور الدمار. وهنا بيقوله الزعيم أيها الأحمق الجاهل. وهنا لوفان بيقول لشياو يي بالاستعداد، وبعدها بيفعل درع الدم ومخالب التنين. وهنا بيهجم الزعيم على لوفان، ولكن بيتصدى لوفان للهجوم، وبيقول للتنين بالهجوم عليه، وبيهجم على الزعيم بالأعاصير النارية، وبيتراجع الزعيم للخلف. وفجأة بيلاقي الزعيم إن قوته ضعفت، وبيقوله لوفان بكل حماس وهل اكتشفت إن قوتك أصبحت ضعيفة؟ وبنعرف إنه فعل هالة الحزن على الزعيم. وهنا بيغضب الزعيم من هذا الأمر وبيهجم عليه بقوة ساحقة. وهنا بيقول لوفان للتنين هيا يا شياو يي لنريه المرحلة التانية من أعاصير اللهب. وبيفعل التنين أعاصير اللهب الدمار، وبيرمي الزعيم لبعيد. وهنا بيستغل لوفان الفرصة وبيهجم على الزعيم بالسيف وبيثبته في الكرسي. وتم هزيمة الزعيم هزيمة ساحقة، وتم تصفية الاختبار. وبيرتقي لوفان للمستوى 22، وشياو يي للمستوى 16، والجميع مصدوم من هذا الأمر. وبيقول المدير بكل صدمة خلال ال30 سنة اللي فاتوا لم يتجاوز أي شخص حاجز المليون. وبيقول له هتشين بكل اندهاش يبدو ان مدرستكم هترتفع الى السماء ايضا. وقتها بيقول له فان بكل سعادة لقد اجتزنا الاختبار الكبير، دعنا نعود للبيت، الا تشتاق لطعام عمتك؟ وهنا بيهنيه النظام على تصفية اختبار الكابوس. وقتها بيقول له فان كنت اعتقد انه لا يمكنني التحكم في المهارات الا عند الوصول للمستوى 30 والتحول الثاني، ويبدو انه يمكنني التنسيق مع مهارات شياو يي الهجومية. وبيكسب لوفان كتاب مهارة الغضب التنين الجليدي، واللي يمكنه إطلاق البرد في نطاق الهدف مع تأثيرات إضافية زي البطء والتجميد.
ومدة تأثير المهارة وكمية الضرر يعتمد على الشخص. وخاتم الرياح، واللي يمكنه رفع الرشاقة والتحمل ب35 والروح ب32. وقتها بيقول له فان: خاتم يرفع الرشاقة؟ للأسف لا يمكن للشاوي الاستفادة منه، ولكنه مفيد ليا. وأخيرا رداء اللهب والصقيع الأسطوري، واللي يمكنه رفع القوة ب56 والرشاقة ب54 والروح ب79، مع تقليل تأثيرات الجليد والنار بنسبة 50%، وتعزيز هجمات اللهب والجليد بنسبة 50%. وبيقول له فان إنه مناسب جدا للشياوي. حان وقت العودة، وبيغادر الاختبار. وقتها بيكون المدراء في انتظاره، وبيقول له المدير: باي، أنت حقا مدهش يا فتى، الأول على المقاطعة، أنت فخر المدرسة، من الآن فصاعدا سأضع صورتك على جدار المشاهير في المدرسة. ولكن بيقول له المدير الأول بكل سخرية: أنت حقا رائع، وجدار المشاهير هذا مليء بصور الأبطال اللي قتلوا ضد غزو الوحوش وماتوا في المعركة، أنت تلعنه بهذا. ولكن بيقول له باي بكل غضب: على أي حال، هذا الامتحان الكبير خلى لوفان يلفت الأنظار إليه. وقتها بيقول تشين للوفان: لوفان، في هذا الامتحان الكبير مع إني كنت مستعد نفسيا، ولكن هذا لا يزال يفاجئني. بيقوله لوفان: عم تشين، أنا نفذت الشرط، وهذه الأميرة من دولة تاي تشي لن تأتي لتثير الفوضى مرة أخرى، أليس كذلك؟ بيقوله السيد تشين: أكيد سألتزم بالاتفاق، والمعلم أكيد تلقى الخبر بالفعل. بيستغرب لوفان، وبيقوله المعلم: بيقوله العم تشين ما تقلقش، ويجب عليك التفكير في أي جامعة ستختار. وبيقوله التاني: أيوة، الجامعات العشرة الكبرى هتتنافس بشدة للحصول عليك، والتجار الأغنياء في المقاطعة الجنوبية أكيد هيستغلوا الفرصة لبناء العلاقة معاك، ولازم تكون حذرا من نواياهم. وقتها بيغادر المبعوث وهو موطي راسه، وبننتقل بعدها لأقصى شمال مملكة التنين في المنطقة الغير مستكشفة بالمستوى 60. وقتها بنلاقي شخص بيشاهد فيديو لاختبار لوفان، واللي بيكون سعيد جدا وبيقول بكل حماس: ما أروع هذا. وبنعرف إنه المعلم اللي كان العم تشين بيتكلم عنه، واسمه تشو جينج حاكم الشمال. وهنا بيخش عليه شخص، وبيقوله إن في تقرير. بيقوله العجوز: هل وجدت الأمر؟ بيقوله الموظف: كل شيء هنا، ويمكننا التأكد إن تخمين طالبك تشين شنهاي كان صحيحا. ومن خلال تفاعله مع المبعوث شيان، استنتج أن روان تشانج فينج أحد كبار المسؤولين في مملكة التنين بالفعل كان متورطا مع عائلة جين من دولة تاي تشي. وعرفنا إن الأميرة تشين كانت مسؤولة عن الدراسة في الخارج وأخذ مروض التنين بموافقة روان. وبيغضب العجوز تشو من هذا الأمر، وبعدها بيقول له الموظف إن عائلة جين وروان تشانج فينج بيحافظوا على العلاقات بين البلدين على المستوى الظاهري، ولكن في الخفاء أعطى روان تشانج فينج الكثير من الامتيازات لعائلة جين، وفي المقابل قدمت له عائلة جين الكثير. وهنا بيقول له العجوز بكل غضب: لا عجب إنه أرسل مبعوثا لاعتقال مروض التنين روان تشانج، هذا الخائن يساعد الأميرة جين على فعل ماذا شاء في مملكة التنين. اذهب وارسل أمرا لروان تشانج، أنا أعزله من جميع مناصبه وسلطاته، ولم يعد له أي مكان بين كبار مملكة التنين، نفذ فورا، ولو عنده أي اعتراض فليأتي للتحدث معي. وإذا حاولت عائلة جين الاتصال بروان فانج تشين مرة أخرى فأرسل فرقة الشروق لتحيتهم. بيقوله الموظف: أمرك. ولكن بيقوله العجوز قبل ما يغادر: وهناك شيء آخر، راقب عن كسب أي جماعة يختارها مروض التنين هذا، وأبلغ العميد فورا ليوفر أفضل الموارد للوفان. وبعدها بينظر من النافذة، وبيقول مع نفسه: مملكة التنين محظوظة بوجود هذا الشاب الأسطوري، هذا مثير للاهتمام، وعندما أنهي مهمتي لازم ألتقي به وأقابل تنينه. ولكن مهمتي متى هتنتهي يا ترى؟ وبعدها بننتقل في الأحداث لعند الأميرة جين. وقتها بتكون غاضبة جدا لما بتعرف إن تم إقالة روان فانج تشين، ولكن بيقول لها الشخص اللي بيكلمها: اهدأي يا أميرة، لدينا أيضا أخبار سارة. ولكن بتقوله بكل غضب: ما هو الخبر السار الذي يمكن أن يكون لديكم؟ وإزاي هنقبض على لوفان من غيره؟ ولكن بيقول لها الشخص ده: لا داعي للأميرة أن تضيع وقتها الثمين عليه، ويوم إعلان نتائج الامتحان الكبير قريبة. وعرفنا أنه بالإضافة إلى لوفان من مدينة جيانج هاي هناك مروض تنين آخر في مدينة تشينج تشو. وهنا تبتسم الأميرة بكل خبث، وبتقول له هذا بالفعل خبر سار، ولكن أتمنى أن يكون الشخص الآخر شخصا يعرف ما هو جيد له. وقتها بالله وانج وو أنهى الاختبار، وبيقول له النظام إنه في المركز الأول في اختبار الرعب.
بعد وصوله للطابق ال 72 من الاختبار المقاطعة الجنوبية. وقتها بيقول هوانج مع نفسه إنه كان على وشك الهزيمة، وكان الاختبار عصيبا حقا. وبعد وصولي للطابق ال 72 الصدارة ليه بلا منازع، وساعتها أفضل 10 جامعات هتتنافس عليا. وسمعت إن هناك مكافآت سخية أيضا، ويبدو إن مستقبلي مشرق. ولكن ما هذا الصوت؟ ولماذا يتواجد الكثير من المدراء هنا؟ وهنا بيفكر مع نفسه، وبيتخيل إن المدير بيمدحه على درجاته، وبيقول حان وقت تألقي. وهنا بيذهب لعند المدير الأول، ولكن المدير لم يكن مهتما به. وبيقول له المدير: هو أنت أنهيت الاختبار؟ بيقول له هوانج بكل فخر: أيوة، ولكن لم أحصل سوى على 89 ألف نقطة، ولست متأكد من حصولي على المركز الأول. ولكن بيواسيه المدير وبيقول له ما تقلقش، لقد أديت الاختبار بشكل ممتاز، ويمكنك الالتحاق بأي جامعة من أفضل 10 جامعات بسهولة. وبيتفاجئ هوانج من كلامه، وبيقول له ماذا؟ ولكن بيقول له المدير: الدرجات مهمة، ولكن يجب أن تعرف حدودك، وإصابتك خطيرة، اذهب لتلقي العلاج. ولكن هوانج مش فاهم المدير قصده إيه بهذا الكلام، مع إن درجاته عالية. ولكن عمنا هوانج بيفكر المدير بيقول له كده عشان ما يتغرش بنفسه ويكون متواضعا. وبيقول له هوانج بكل حماس: أفهم، وشكرا جزيلا على توجيهاتك يا مدير. وبعد 7 أيام وفي يوم إعلان نتائج الاختبار العظيم، بيتفاجئ لوفان من قدوم الكثير من الناس والصحافة اللي عند بيته، وبيقدموا الكثير من الهدايا لتكوين علاقة مع بطلنا. وهنا بيظهر السيد تشين، وبيقول لها السيد تشين إن نتائج الاختبار الكبير ظهرت النهاردة، والجميع عرف إنك صاحب المركز الأول في المقاطعة الجنوبية. بتقوله العامة إن الأجواء هنا صاخبة جدا، لنذهب للداخل ونتحدث. وهنا بيتفاجئ لوفان إن هم لم يعلنوا عن النقاط اللي جمعها في الاختبار. وقتها بيقدم السيد شين المكافآت اللي حصل عليها لوفان، وهي مكافآت قدرها 50 مليون مقدمة من مدينة جيانج هاي. وبالإضافة للجائزة النقدية، أرسل لمدير باي أيضا بعض الهدايا. وبيلاقي لوفان إن هما كتاب مهارة نادرة، هدير الملك التنين الأزرق، واللي يمكنه إطلاق صدمة قوية للأمام مع أضرار جسيمة وتأثيرات الشلل. وإكسير الرعد، واللي يمكنه رفع مهارات البارك والمقاومة لصفات البارك بشكل دائم ب20% بعد الاستخدام. وقتها بيقول لوفان إن اكتبال المهارة مع إكسير الرعد بيرفع من قوة المهارة بشكل كبير. وبعد سحر الجليد أمتلك الآن سحر البارك، ولن أعتمد على أشياء فقط في الأضرار السحرية. ودرع الرياح الخضراء، واللي بيرفع القوة ب30 والتحمل ب46، ويقلل الضرر بنسبة 30%. وقتها بيقول السيد تشين إن تم اختيار جميع المكافآت بعناية على يد المدير باي، خصوصا هذا الحذاء الذي يتمتع بوقت تبريد 30 ثانية للوميض، واللي بنعرف إنه بيرفع القوة ب30 والتحمل ب54. وبيقول له فان مع سرعة والقدرة على تقليل الضرر، والآن بعد الاختبار الكبير لا يمتلك أي طالب آخر مثل هذه المعدات. ومع هذه المعدات ستكون سماتي قريبة من سمات شياو يي عندما فقست من البيضة لأول مرة. وهنا بيفعل لوفان كتاب المهارة وبيجهز المعدات عليه. وهنا بتظهر الأنسة تشين، وبتقوله إن ممثلين أفضل 10 جامعات في مدينة جيانج هاي وصلوا بالفعل، ودعاهم والدي إلى منزلنا، وأنا هنا اللي أخدك لعندهم. وبيتفاجئ لوفان وبيقول لها بهذه السرعة؟ وقته مباشرة بعد الإعلان بيقول له السيد تشين: ولما لا؟ وبعد مشاهدة اختبارك هرعت أفضل 10 جامعات لهنا فورا. وبيقول له بصوت واطي: تم الاحتفاظ بفيديو اختبارك ودرجاتك سريين من قبل المعلم، وباستثناء أفضل 10 جامعات ومسؤولين المدينة لم يراه أحد آخر. أنت مميز جدا، وهيكون الأمر مزعجا لو جاءت الأميرة مرة أخرى، لذا تولى المعلم هذا الأمر، وهو حريص جدا على اللقاء بك شخصيا. بيقول له لوفان: رائع، وأنا عايز أشكره أيضا شخصيا. بيقول له تشين: ليس الوقت المناسب بعد، ولديه مهمة، ولا تتسرع، ستلتقي بها عاجلا أم آجلا. وهنا بتعطيه الأنسة تشين بطاقة بقيمة 10 مليون عملة كشكر لإنقاذها يعني في المرة السابقة. ولكن بطنة بيرفض هذا المبلغ الكبير، ولكن بيقول له السيد تشين إنه أنقذ الفريق بالكامل المرة السابقة ولازم تقبلها. وأيضا هياخدك شخص ما أيضا إلى حديقة جيانج شان الليلة، وإذا لم تتمكن من قبول هذه البطاقة فماذا ستفعل عندما ترى الفيلا اللي قدمتها لك المدينة كأفضل طالب في المقاطعة الجنوبية؟ وهنا بتغضب الأنسة تشين وبتقول له: أبي توقف عن مضايقته.
وقتها بيتفاجئ لوفان والعامة من هذا الأمر، وهنا بتاخدوا الأنسة تشين من إيده للذهاب لممثلين الأكاديمية. وبعدها بننتقل لغابة مدينة شينجتشو الخارجية. وقتها بتظهر سيارة، واللي بنعرف إنها الأميرة جين وحارسها. وقتها بتقول الأميرة للحارس ما هو مستواه الآن. بيقولها الحارس المستوى 19، والتنين مدرع بالمستوى 14. بتقوله الأميرة مروضي التنانين مختلفين حقا، ويمكنهم محاربة زعماء بالمستوى 30 بسرعة كبيرة. وقتها بالله المروض التاني واسمه تشين تيان بالمستوى 19 بيواجه وحشا عملاقا، وهنا بيهجم عليه الوحش، ولكن بيهجم عليه التنين المدرع وبيثبته. وبعدها بيهجم تيان على الوحش بضربة رمح التنين وبيخلص عليه في ثواني. وبيرتقي التنين المدرع للمستوى 15 وتيان للمستوى 20. وهنا بتقوله الأميرة ليس سيئا، ولم تضيع بيضة التنين اللي أعطيتها لك. بيقول لها تيان طالما إني لا أخيب أمل الأميرة فأنا سعيد. بتقوله الأميرة ستخيب أملي حقا لو كنت مثل ذلك الخاسر، واللي بيكون قصدها صديقي على لوفان. وهنا بيشكرها تشين تيان على التنين المدرع وسلاح رمح التنين، وبيقول لها إن هو أكيد هازم أفضل طالب في المقاطعة الجنوبية، واللي بيكون قصده على لوفان. وهنا بتغضب الأميرة جدا لما بتفتكر اللي عمله معاها لوفان وتعرضها للإذلال قدامه. وبتقول لتيان لوفان تذكر هذا الاسم حتى تقتله وتاخد منه التنين الأسود، وهساعدك لتكون أفضل مروض تنين في التاريخ، وستكون خادمي. فهمت؟ أنت فقط لي. وبخصوص لوفان لا تخيب أملي. بيقول لها تيان اطمني يا أميرة، ومن شرفي أن أكون فارسك. وهنا بتؤمر حارسها بمعرفة إلى أي أكاديمية سيذهب إليها لوفان. بيقول لها الحارس حسنا. وبعدها بتقول الأميرة مع نفسها بكل حقد قريبا سيندم على كل ما فعله لي إلى الأبد. وبعدها بننتقل لخارج غرفة الاستقبال لفيلا عائلة تشين. وقتها بتسأله الأنسة تشين بكل خجل عن الأكاديمية اللي هو ناوي يخشها، ولكن بعدها بتقوله إنها فكرة والدها وهو اللي اقترح ذلك، ويعتقد إن هيكون من الأفضل لو تقدمنا إلى نفس الأكاديمية، وبهذه الطريقة يمكننا الاعتناء ببعضنا البعض. بيقول لها لوفان بالتأكيد، وهذا يبدو رائعا، وسمعت إن العمل الجماعي ضروري في الأكاديمية، وقد عملنا معا بشكل جيد من قبل. ولو ذهبت إلى العوالم السرية فستكوني بالتأكيد خيار الأول، ولكني لم أقرر بعد إلى أي أكاديمية سأذهب إليها، وهعرفك لما أقرر ذلك. وقتها بالله الأنسة تشين محرجة جدا، وبتقول مع نفسها أتساءل كم عدد النقاط اللي حصل عليها، وإذا لم أواكب سرعته فساعتها تتوسع الفجوة بيننا فقط. وبتقوله بكل إصرار سأبذل قصارى جهدي للتقدم لنفس الأكاديمية. بيقول لها لوفان حسنا هذا جيد. وهنا بيخش لعند ممثلي الجامعات ال10 وبيحييهم لوفان بكل احترام. وهنا بيبدأ الجماع في التنافس على لوفان. وقتها بيشعر لوفان بالتوتر، وبيقول مع نفسه إن هو لم يتوقع أن تسير المقابلة بهذه الطريقة، واللي بيخليه أكثر حيرة بشأن الأكاديمية اللي هيختارها الآن. وهنا بتقوله الأنسة جوهان وهي مديرة أكاديمية لونج دو إن هيتم اختيار حصة لمحاكمة الأم لهذا العام من أكاديمية لونج دو لوفان، وهذه الحصة يمكن أن تكون لك. وهنا بيتفاجئ الجميع من كلامها، وبيقولوا إن في السنوات السابقة تم اختيار الطلاب من خلال اختبارات صارمة جدا وتستعد الدول الأخرى للحرب بالفعل، وهو بالفعل ماهر، ولكنه استيقظ مؤخرا من فترة وكيف يمكنه التأهل للمحاكمة الوطنية. وقتها بيكون لوفان مستغرب من هذه المحاكمة الوطنية. وهنا بتقوله جوهان إن المحاكمة الأم هي عالم سري قوي جدا تم إنشاؤه على يد 23 دولة على مستوى العالم، ومن أجل استقرار العالم يجب أن يكون المشاركين مع الطلاب الجدد، ولا يمكن للخبراء المشاركة. وكل 3 سنين ترسل كل دولة منافسا أقل من السن 25 لتمثل أمتهم في المحاكمة، والمكافآت هي كنوز نادرة جدا، ولهذا تجذب هذه المحاكمة الانتباه العالمي. ولكن الجامعات الأخرى معترضين على قرارها، وبتقول لهم ممثلة إذا كنت ترغبين في الوعد بذلك فوعديه للفصل التالي، ويبدأ هذا الفصل في غضون نصف عام. وبيقول لها الممثل الثاني أكاديمية لونج دو أنت تضغطين بشدة لتجنيد الطلاب، ولكن بتقول لهم جوهان إن اللي بيجتازوا محاكمة الأم بيتأهلوا ليكونوا خبراء على المستوى الوطني، وفرصة الانتقال من قمة المقاطعة الجنوبية إلى قمة أمة التنين هي ما تقدمه أكاديمية لونج دو إليك. وقتها بيقول لوفان لا تقدم محاكمة الأم مكافآت وافرة فقط، بل أيضا توفر طريقا لتصبح من النخبة الحقيقية.
وهنا بيهنيه النظام على إرسال خريطة الكنز اليوم، واللي بيكون صندوق ملكي، وهو نفس الصندوق الملكي السابق اللي مكنه من إيجاد مكان لبيضة التنين. وقتها بيقول له فان: مر وقت طويل، وقتها وصلتني خريطة الكنز الملكي لبيضة التنين الأسود، وهل يمكن أن تكون هذه؟ وهنا بيلاقي موقع الكنز في أكاديمية لونج دو، وبيقرر الذهاب لهناك. وقتها بتقوله جوهان إن ده أفضل عرض يمكن أن تقدمه أكاديمية لونج دو، وإذا لم تكن راضيا بعد. ولكن بيقول لها لوفان: أنا موافق على الذهاب إلى الأكاديمية، ولكن هناك شيء واحد عايز المعلمة جوهان تساعدني فيه. بتقوله المعلمة جوهان: أكيد، طالما ليس صعبا جدا سأتقدم بطلب للحصول عليه. وبعد 4 أيام بيستعد لوفان وعمته لمغادرة المكان، واللي بتكون حزينة إنها تغادر هذا المكان بعد كل هذه السنين اللي عاشتها فيه. ولكن بيقول لها لوفان: لا داعي للتردد، وعندنا فيلا ومدخرات الآن، ويمكننا العيش في أي مكان نريد. وهنا بتظهر الأنسة تشين مع صديقتها لأخذهم للأكاديمية، وبتقول لهم إن عائلة تشين استأجرت طائرة للذهاب معا للأكاديمية. وبعدها بنعرف إن لوفان طلب من المعلمة جوهان قبول هانكي في الأكاديمية، واللي هي عمته يعني، وهي بمهنة نادرة مخفية، طاهية السحر. وقتها عمته بتعيط من الفرحة لأن حلمها دائما الذهاب لأكاديمية عالية زي أي شخص. ولوفان تذكر كل هذا. بيقول لها لوفان: حسنا حسنا، لا تبكي. وهنا بينطلقوا، وبعد فترة بيوصلوا للمطار. وقتها بيقول لوفان إن عمته عملت بجد من أجلي، وجميع أحلامها بعد ما أصبحت طاهية أتذكرها جميعا، ووعدتها بتقديم حياة أفضل لها، وده اللي هيحصل. وهذه مجرد البداية. وبعد فترة بيوصلوا لأكاديمية لونج دو، وبيتفاجئ الجميع من هذا المكان واللي بيكون مزدحم جدا. وهنا بيسمع لوفان شخص بيقول للأميرة: وصلنا. واللي بنعرف إنها الأميرة جين. وقتها بيقول لوفان: لماذا هي هنا؟ ألا يمكنني التخلص منها؟ وهنا بيقول تشين تيان: إذا فهو مروض التنين لمدينة جيانج هاي، لقد وفر علي عناء البحث عنه. ولكن بيحذروا الحارس من عدم التهور. وهنا بتوقفه الأميرة أيضا، وبتقوله لم يحن الوقت بعد، وهيؤدي القتال عند البوابة إلى رجعنا لبلدنا. وقتها بيكون لوفان غاضب جدا من قدومهم. وهنا بتقوله لأنسة تشين إن والدها أخبرها إنها جاءت في الأصل للدراسة في أمة التنين، وده معناه إنها جاءت لأكاديمية لونج دو للدراسة. وهنا بتظهر جوهان وبتقول: أوه مثالي، كلا المجموعتين هنا، تعالوا، ألا تعرفون بعضكم البعض؟ انتم الاتنين الأول والتاني في المقاطعة الجنوبية، وكلاكما مروضات تنانين، لذلك أكاديمية لونج دو أطلقت عليكم نجمي الجنوب. وهنا بتفاجئ لوفان وبيقول المركز التاني تشين تيان مروض تنين أيضا. وهنا بيقوله تيان بكل غضب: من دواعي سروري مقابلتك لوفان،